السلام عليكم. وليد الركراكي كيتكبر على المغاربة، كيتنازع عليهم، قال لك ما كاينش شي مدرب اللي يقدر يجيب كاس افريقيا ما غيره، هو قادر يجيبها. سمعوا الفيديو ورجعوا من بعد. كاينين شي وحدين اللي كيبان لهم اللي بيب غوارديولا يجي ويدينا Coupe d'Afrique ولا انشيلوتي ولا كلوب ولا شي واحد اخر. انا والله حتى انا نجلس قدامه نقول له الله يحفظك غد تجيب لنا Coupe d'Afrique، حيت انا قادر عليها بلا ما تجيبوا هذا اللي كتقولوا. انا كنت قادر عليها كنت مشيت في حالي. ما غاديش تجيبوا احسن مني باش ديو هاد la Coupe d'Afrique، بغيتو ولا ما بغيتوش. هذا تكبر المدرب، حتى شي مدرب ما يقدر يقول هذا الشيء اللي اذا كان كيحترم راسو وكيحترم المغاربة خصوش يقول الهضرة، ولكن هو كان قطع ونزل، كيعرف ما يقول، كيخرج في هذا التصاريح الغير مسؤولة. كاس افريقيا باقي له 6 شهور، اذا ما جابش كاس افريقيا خصو الحبس، هذا اللي كاين، خصو يتحاسب.